جيت بالشغل استوى البيت. بنين تحبني تموت علي، بس تشوفني تفرح. تعالوا شوفوها، خلي يشوفوني. طبعا طبيت البيت وبيا وين بنين؟ بنين بابا وينك؟ بنين ما اعرف وين بنين، بس خلينا نشوف وين. هاي تينا؟ بابا هاي ايش جابك هنا؟ مو كنت هناك نايمة انتي؟ ها؟ هني؟ وين كنت هناك؟ وهذا بني جاي يلعبون وانا عبالي نايمة. بابا هاي شنو هذا؟ هذا حصان، هذا حصان، هذا حصان. حكي بعد ايش عندك بعد؟ هذا.